السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الذبح يعني الذبائح حتى تكون حلال على الطريقة الإسلامية، واحنا بنسميها التزكية الشرعية، تتم بإحدى الطرق التالية. أولا الذبح يتحقق الطبيعي، وأقصد الطبيعي ليس فيه يعني ضرورة معينة، يتم بقطع الحلقوم والمذيء والودجين، يعني مجرى الهواء ومجرى المية، مجرى الهواء ومجرى الطعام والودجين اللي في الجناب. الودجين دول مجرى الهواء ومجرى الطعام تقطع بالسكينة، يبدأ باليمين وينتهي باليسار، أو يبدأ باليسار وينتهي باليمين، أو يبدأ من المنتصف ثم يجي يمينا ويسارا. وإن قطع ودج من الودجين لا مانع، وإن قطع ودج من الودجين لا مانع. في طريقتين تاني للذبح دول في الضرورة، وهي النحر، ويتحقق بالضرب في اللبة المنخفض اللي هو أسفل الزور هنا، الضرب في اللبة، وده في الجمال الإبل، ويجوز أيضا في البقر في ذكور الثيران الهايجة القوية التي لا تستطيع التحكم فيها، فتضرب في هذا المكان كما هو يعني ثبت في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثالث العقل، وده يعني بما سنة لنا في الصيد، الضرب بالنبلة، الضرب بالسهام، الضرب بالرصاص، أو إذا كان سكينة وتضرب على الحيوان فهذا جائز، وده في كل حيوان غير مقدور عليه أن يمسك. إن لحق به بأن أن ضرب وهو جريح وذبح على التزكية، وذبح بالتزكية الشرعية الأولانية اللي احنا بيناها، فبها ونعمت. وإن لم يقدر، وإن لحقوا به وقد مات، فهو ما دام قد سمي عليه. طبعا التسمية ده أمر أساسي حتى في الطريقة الأولى، وفي الطريقة الثانية يضرب ويسمي. لحقناه قبل ما يموت كان بها، لم نلحقه فهذا يعني استثناء موجود في الذبح في الصيد لمراعاة يعني مصالح المسلمين، ومن رحمة المولى عز وجل على العباد. أيضا غير الصيد، لو مثلا حيوان وشرد أو هاجة، أو بقرة ووقعت في بئر كما هو يحدث في الأرياف ومش عارفين يطلعوها، فيضربوها بالسكين، يعني ايه، تعقد بهذه الطريقة. وإن طلعناها وهي ما زالت فيها الحياة تصبح بالطريقة التي بيناها لا مانع. ويشترط لصحة التزكية أن يكون المزكي الذابح يعني بالغا أو مميزا مسلما أو كتابيا، والكتاب يهودي أو نصراني، فلا تؤكل ذبائح الوثنيين أو المجوس واللادينيين والملحدين والمرتدين وسائر الكفار من غير الكتابين. أن يكون الذبح بآلة حادة تقطع وتفري بحدها، سواء كانت من الحديد أم من غيره مما ينهر الدم، ما عدا السن والظفر لأنه في نهي عنهما. فلا تحل المنخنقة المخنوقة بحبل وما إلى ذلك، ولا الموقوذة التي أزهقت روحها بضربها بمثقل كما هو يحدث الآن في أوروبا أو طوبة، ولا المتردية الواقعة من مكان عالي، ولا النطيحة التي قتلت بأنها ضربتها أو ضربها حيوان آخر، ولا ما أكل السبع. إذا ما أخذ السبع قطعا من الحيوان ولحقناه ممكن يذبح، كان في حياة مستقرة ممكن يذبح. أما الجزء الذي أخذه فلا يحل لنا أن نأكله. أن يذكر طبعا من الأدب السادس أن يذكر أو يذكر الذابح اسم الله تعالى عند التزكية، ولا يكتفي باستعمال آلة التسجيل كما هو يحدث في أوروبا، أن يأتوا بآلة تسجيل وتسمي مرة واحدة ثم لا، يعني إيه، يسمى من الذابح يقول بسم الله الرحمن الرحيم. الأمر الرابع، ينبغي أن يكون الحيوان المراد تزكيته خالية من الأمراض، وده بالكشف عليه من قبل يعني إيه الطبيب الذي هو يعني إيه موكل بهذا الأمر. الأصل في التزكية الشرعية أن تكون بغير تدويخ. ليه؟ التدويخ والصعق هيقلل من حركة الحيوان عند الذبح، فلا تتم الحركة، لأن عند الذبح يتم الحركة فيتم نطف الدماء وتصفية الدماء التي هي في الجسد
فالعلماء يفضلون، وكثير من من طرق التدويخ والصعق حتى لو كانت بكيفية مبسطة قد يهلك أو يموت كثير من الحيوانات. الأصل كثير من الحيوانات وبالتالي يعني تؤكل وهي ميتة، فلا يجوز مثل ذلك. أيضا يعني عند الذبح يعني من سنن النبي صلى الله عليه وسلم ألا نذبح حيوان أمام حيوان، وألا نسن السكين أمام الحيوان، وأن يوقع أو نضع الحيوان على جانبه الأيمن ونريحه ونذبحه بطريقة إنسانية مهذبة كما أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم. هذه من أبسط الأمور التي بيانها لنا النبي صلى الله عليه وسلم في أمر الذبائح. نكتفي بهذا القدر وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.